هلا انت قلت لي شيل، انت شيل الاسد على طرف وشيل الجولاني على طرف، خلينا نحكي كانسان علوي او كانسان سني، يعني كمذهب علوي او كمذهب سني. انت عم تسالني اليوم على الدين وعم تسالني على الطائفة. هل شفت بحياتك انت بمقصد في كلامك مشان نحطها هيك على طبق من ذهب او نحكيها على المشرمحي انه يا اخي السني ممكن يفوت على الكنائس يدمرها، لكن انت بعمرك شفت علوي فات على الكنيسة دمرها؟ طب سجل عندك هاي المعلومة وتعلمها. اول حادثه تدمير كنيسة وحرق كنيسة القيامة كانت على ايد الشيعة، السنة ما عملوها، بس الشيعة عملوها ايام الفاطميين، راحوا وضيقوا على المسيحيين، اجبروهم انه يلبسوا لباس مختلف، اجبروهم ينزلوا على الشارع لما واحد مسلم شيعي يمشي على الرصيف لازم المسيحي ينزل بالشارع، وحرقوا كنيسة القيامة. وبسبب هاي الحادثة واتخذوها وقت الصليبيين الحجة انه هن يهجموا على القدس ويخلصوها من المسلمين. فلا تقعد تحكي لي في المذاهب، لانه اذا بدك تحكي في المذاهب فصدقني ما راح الموضوع يعجبك كثير. انت عم تحكي مع شخص دارس تاريخ، انا دارس تاريخ، ماني جاي من الشارع معدي اي شغله. الشغلة الثانية هلا رديت عليك وانتهيت. موضوعي انا موضوع ثاني، انا عم بحكي عن بلد يلي لا تواخذنا في هالكلمة، معلش لا تزعل منا، العلويين كانوا جزء كتير كبير بتدميره. هذا الواقع، انا ما عم بسبك، هذا اللي صار، يعني هذا اللي صار بصراحة. انتم كنتوا جزء كتير كبير من التدمير، انتم كنتوا جزء من الاله الاسدية اللي حكمت البلد، انتم كنتوا حطب هاي الحرب اللي صارت في سوريا، انتم كنتوا حطب 14 سنة بقاء بشار الاسد. هلا تبريتوا منه لبشار وما بقى يعنيكم؟ هلا بشار صار يا اخي انسوا بشار. هلا بدك ايانا ننسى بشار؟ بدك ايانا ننسى لما طلعتوا وقلتوا يسقط ربك وما بيسقط بشار؟ لما طلعتوا ضربتوا الناس وهنتوا الناس بشان بشار؟ لما علونتوا الجيش واخذتوه لكم وصار تحت سيطرتكم، اخرجتوا منه جميع الاقليات، جميع الناس منه بالسيطره. انا عم بحكي ها، انتبه ما تجي تقول لي كان في كثير سنة، كان في كثير سنة وكان في كثير مسيحية، بس ولا واحد منه له كلمة، ولا واحد. اعطيك هلا رؤساء الامن العسكري بسوريا من اول ما تشكل لهلا كلهم علويه، كلهم كانوا علويه، والامن السياسي كلهم علويه، عداك عن المخابرات الجوية ما حدا بقرب عليها، مخابرات جوية ما حدا بقرب عليها غيركم. فلا تقعد تقول لي الله يخليك يطلع واحد يقول لي نحن اخوه ونحن ايد وحده، وبعمرك شفت مشكلة بين علوي ومسيحي؟ اللي عم يحكي معك انسان وطني، مسيحي بس وطني، بيعنيه وطن يلي انت ما بيعنيك. والدليل هلا بعد ما راح بشار الاسد وما ضليتوا بالسلطة صار بدكم اقليم، صار بدكم تحكموا حالكم بحالكم، احكموا حالكم بحالكم، بس بعد ما تتحاسبوا، بعد ما نحاسب المسيء منكم والغلطان منكم، سلمونا المسيئين عندكم مشان نحاسبهم. في عندنا كثير عالم راحت، في عندنا شهداء، في عندنا بلاد تدمرت. مين قصف حلب بالطيران؟ مين قصف الشام بالطيران؟ مين قصف حمص بالطيران؟ ولا إن كان عندهم طيران؟ لكن الطيارين كانوا علويين. فلا تقعد بيض علي الله يوفقك، انا ما عندي مشكلة مع مذهبك، على هو تعبد المفتاح، ايش بدك عبود؟ انا بالنتيجة ما بيعني لي، انا بالنسبة لي ديني مكشوف ما مخبى بالاخير يعني انا ماني باطني بالاساس، انا كمسيحي انا مش باطني، انا زلمة السيد المسيح بالنسبة لي هو واضح، كتابي واضح وكل شيء واضح. لكن لما انت اليوم تقعد عم تنتقد السنة بشكل ما او باخر، انه شوف السنة هن من كويسين نحن احسن منهم. سوريا على ايام حكم السنة قبل ما يجي حافظ الاسد كانت جنة، كان فيها برلمان، كان فيها تعددية حزبية، كان حتى النساء ينزلوا بالجيب بالشارع. اذا هذا هو مقياسك للتطور والحضارة فانا عم بشرح لك اياه. لما جيت انت واستلمت وعلونت الجيش بهدلتنا، صار الجيش ما له جيش وطني، صار جيش يتبع لكرسي، والدليل انه الجيش ما دافع عن وطن وشعب، دافع عن كرسي ودافع عن قائد. نسيتوا ايام لما كنتوا تشبحوا على العالم باللاذقيه؟ انا درست بمدينة اللاذقيه وشفت تشبيحكم على العالم، وقبل الثورة شفت تشبيحكم على العالم شلون، شفت شلون كنتوا تشبحوا على الناس باسم العلوية، شفنا هذا الشيء. وبيجي هلا واحد بيقول لي بدنا نعمل مجلس عسكري، بدنا اقليم علوي، على اي اساس؟ نحن اذا بنحسب هلا بالعدد والتعداد نحن المسيحية اكثر منكم، نحن بحق لنا نحكم الاقليم، ليش انتم لا تحكموا؟ على اي اساس؟ يعني انتم اليوم متخيلين انه انتم قادرين في شخص سوري عاقل بيسلمكم تجربه حكم بعد اللي صار؟ يعني انا ما عم بستوعب انتم شلون عم تقدروا تطالبوا في هذا الموضوع يا زلمة، شلون ما بتخجلوا تقولوا بدنا نحكم شيء؟ لك حتى دكان ما بتسلموا انتم، شلون بدك يعني انا اليوم اقبل فيك؟ ما عم بستوعب. بعد تجربه 54 سنة دمرت البلد، شلون اسلمك بلد مرة ثانية؟ ما عم بفهم، ما عم بفهم. حتى اقليم ما بسلمك انت، لا لا انت ما بدك اقليم بعيد عن السنة، okay يحكموا غيرك، يحكموا كردي، علوي، عفوا مسيحي، درزي، انت لا، انت لا، لانه الكردي لما استلم سب اثبت وطنيته الزلمة يوما ما، والدرزي والسني والمسيحي كلهم حكموا الا انتم لما حكمتوا لا بدكم البلد كلها لكم. في انسان عاقل بيسلمكم مجاني؟ كنتوا قلبوها اشتراكية والعميد الفلان وخالتي بالبحوث العلمية، ما بتتسلموا يا والله ما بتتسلموا.